السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير، وان الفيديو ديال اليوم يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيت غنشارك معكم لا فاليز ديال الماتيرنيتي، الفاليز اللي غادي نحتاجها في السبيطار ليا والبيبي ان شاء الله. هكا بزاف كيسولوا شنو ممكن نديو معنا، ربما عطي غير واحد لي زيدي ويفكركم في شي حاجه بالنسبه للمقبلات ان شاء الله اللي غادي يولدوا. الله يفكك على خير. نبداو بحوايجي ما تخلعوش عامره بزاف. هذا غير بنوار اللي داير بلاصه. خديت هاد البنوار هذا هكا شويه سخون. سي جامي كتبغي تخرج من لا شامبر ولا ما في لا شامبر ما غاديش ديرو، لان كيكون سخون، كتكون سخونيه في لا شامبر. دونك هذا بنوار ديالي. غنبداو بحوايج ديالي دابور، عاد ندوزو ديال البيبي. اول حاجه ما تنساوهاش هي الكارني حيت ربما نبقاو نجمعو، هذا ديما ديروه في لافاليز باش هكا ما يتنساش، لانه هو اللي كيتحتاج، وفيه الورقه ديال باش غادي ندخل ان شاء الله. بارفان بيان سور هذا ما نفلتوش، بارفان هو الاول. قلنا غادي نبداو بحوايجي دابور، عاد حوايج البيبي. دونك دايا هنايا بيجاما شويه هكا بالكمام، بما انني عندي بنيته فغادي يكونوا اكثريه الحويجات في الغوز. دونك هذه عندي بيجاما ديال ميني. دايا بيجامات، دايا 3 بيجامات باسكو كنجلسو 3 ايام. درت بحساب بيجاما للنهار. دونك هذه حتى هي سروال وهكا بلي مونش، وهذه حتى هي بيجاما هكا بالسروال ديالها والفوقاني حتى هو بلي مونش هكا، باش نقدر نبقى بهم في لا شامبر. الا جا شي حد ولا ما نحتاجش عاد ندير بنوار. انا كي قلت لكم بنوار غير الا خرجت من لا شامبر ولا. دونك دايا هذه الفوطه هذه ديال الراس ديال الا دوشت ولا. بالنسبه للفوطه كيعطيوهم في السبيطار. دونك هذه غادي تكون غير ديال الراس على ود ما ينشف. بالنسبه لحوايجي فهما هادو كما شفتوا، ابار حوايج داخليه اللي انا حاطاهم كيبقى هنايا، حاطاهم هنا. ما تنساوش حوايج داخليه. بغيت نوريكم بيان سور تقاشر ما تنساوهمش. بغيت نوريكم هاد لا سانتور هادي كنت كومونديتها في بنتي الاولى، فكتنفع بزاف. هذه يعني ما عرفتش نقدر نديرها، ما عقلتش نقدر نديرها نهار من بعد الولاده مباشره. المهم ديها معايا، كتجي هكا على 3 ديال لي بيس كما تشوفوا. هذه كنت خديتها من الانترنت وكانت نفعتني بزاف في بنتي الاولى، كضرب في الكرش. ثم عندي هنايا كي قلت لكم ملابس داخليه، دي بونطوف، عندي هنايا دي لانجات دي ماكيون. شي مرات الا ما فيك ما تنوض تغسل وجهك ولا كدير غير هاد لي لانجات هادو. اديو. وهذه طبعا هذه انا ما كنستغناش عليها في بحال هاد الحوايج هادو، فكناخذ هاد القريعات هادو كنعمرهم غير شويه باش ما نديش معايا كاع القراعي ديال شامبوان. عندي هنايا شامبوان باندوش، هذا لو تونر او ديماكيون، وهذا باش نغسل الوجه.
يعني هذاك اللي كنغسلو به الوجه درت منه هكا شويه وتيكون موسون، ولكن هنايا عطاني ليكيد مي سي با غاف. المهم انني نغسل به وجهي وما نديش معايا القرعه كامله. هنايا ما تخص المكياج. بالنسبه للمكياج ما عنديش بزاف، ما غنديرش المكياج، بونس با غادي ندير المكياج، ولكن جوست زعما كيستيون دافوار اون بون مين يعني. هكا شويه كتدخل الضوء صافي. عندي هنايا كريون ديال الحجبان، ان غلوس، ان ماسكارا، ان بلوش، وهنايا الفازلين هذا ديال الفم، لان انا حاليا فمي مقشر فهذا ما كنستغناش عليه. هذه هي كانت لا تخص المكياج ديالي، يعني هيستوار انني ما غاديش نماكيي مي جوست يعني كت افوار اون بون مين هكا. اي ان بوردو اللي يتمشى مع كاع البيجامات كما شفتوا راه كلهم فيهم البيض، دونك غادي ندير ان بوردو بيض. الوغ هنا غادي ندوزو لحويجات البيبي. اول حاجه دايا هاد هكا ليزار، واخا نديرو غير ما تشوفوا هكا ليزار اللي كيكونوا ديال البيبي سامبل. تقدروا ديروا فوق الناموسيه او تغطيو به البيبي. هنايا عندي خطيبه، فوطه الحمام. بالنسبه لي برودوي البنات ولي كوش انا ما نديهمش معايا لان كيعطيوهم لنا في لوبيتال، نتوما فكروا فيهم الا ما كانوش كيعطيوهم لكم في السبيطار فديو معكم لي برودوي ديال البيبي. انا ما دايه معايا حتى حاجه، لا لي كوش لا لي برودوي، لان عارفه كيعطيوهم في السبيطار. هنايا دايه بيجاما هكا، هاد غنوي لانهم كيكونوا صغار ما غنديرهاش للبيسات سورتو في لوبيتال باقيين صغار هكا، فديت هادو. عندي هنايا جوج، ثلاثة هكا. هاد لي برونوي هادو هما اللي كيصلحوا للبيبي اللي كيكون باقي صغيور. فعندي هنايا 3 ديال البيجاما، وديت كوميم هاد اللبسه هادي كيكون ما ديت كوميم هاد اللبسه اون سي جامي. المهم مع التقشرات هكا كما تشوفوا انا ديما كندير هاد الطريقه هادي باش كتبقى حاجه مجموعه. هي دي بوردو دي سيرتيت، دي بوني مع هاد لي غون ديال اليدين، حيت راكم عارفين في الاول كيكونوا هكا كيديو يديهم لوجههم ايتو. فعندي هنايا جوج، هادو اللي كيجيو سوفيتمون داخل. هادو كثرت منهم لان كيتبدلوا بزاف. ندي هذا بالبوني ديالو، encore روز. وهذه حتى هي كانت بيجاما ولكن خفيفه شويه على الاخرين. هذه شويه التيشي ديالها بارد حتى هي بالبوني.
هنايا عندي هاد لاغوب هادي، تقولوا لي هاد لاغوب فين تلبسها في السبيطار. فهنايا شي مرات كيجيو كيصوروا، كيكون فوتوغراف في لوبيتال او تقدر تدومونديه يجي عندك لوبيتال وكيديروا لهم لي فوتو ديال الزياده في لوبيتال مع لا مامون ولا مع. دونك ديتها اون سي جامي هكا يكونوا عندها دي فوتو بحال لا بتيت روب هادي. هي صراحه هاد لا روب كتكون بلوس للسبوع، مي كيف قلت لكم يعني الا كانوا لي فوتو فغادي دير لي فوتو بهاد لا روب كيكون معها هاد السيرتيت ديالها والسبيبيت. فوالا. بالنسبه لهادو فديه هنايا عندي هادي بيبغون صغيره ولا تيتين لا سوسيت بيبغون فقط لانني لقيتها في واحد لابوط كيعطيوها كادو، ديتها معايا سي جامي. ما انا ان شاء الله ناويه نرد على طبيعيا مي اون سي جامي. وهذه لا تيتين. وهنايا عندنا اون بتيت تروس كما قلت لكم فلي برودوي انا ما ديتهمش، فديت فقط هاد لا بتيت تروس اللي كتباع بحال هكا. هذه لا تاش تيتين بالسميه. هذه لا بتيت تروس هكا فيها لا بروس، فيها السيزو ديال الطفال. ما تدوش على لا بتيت بوصادون كاينه كتكون فيها مي ما غاديش نحكو سنينات انا ما كيكونوش سنينات. دونك فوالا هذه كانت هي لا فاليز كما شفتوا. المهم كتحاول انك دير دائما 3 البسات ليا و3 البسات للبيبي او بلوس، لان البيبي يقدر يبدل اكثر من 2 مرات في النهار. وهاد الحوايج هادو كما تشوفوا راه غير يومين على داكشي. ما كنديش بزاف ديال الحوايج. نتمنى انني نكون فدتكم وان شاء الله نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله. بسلامه.